السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال يا ذا البال؟ أنا على ما يرام بحمد الله تعالى. فماذا ترى عن المسلمين وأنشطتهم في العصر الراهن يا أخي؟ أنا أظن أن كثيرا من الشباب المسلم فقدوا هدفهم المنشودة وغرضهم الأساسية وأصيبوا بأعمال لا تعنيهم كالنزاع في المسائل الفقهية تجاه الأفضلية والمفضولية. أخي، رفع اليدين أو لا عندي دليل قوي. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام للصلاة رفع يديه، فإذا أراد أن يركع فعل مثل ذلك. لا، بل رفع أولى وأفضل، لأن النبي صلى الله عليه وسلم إذا افتتح الصلاة رفع حذو منكبيه، وإذا أراد أن يركع بعدما رفع رأسه لا يرفع يديه. أخي، آمين بالجهر أفضل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قال الإمام ولا الضالين فقولوا آمين، ومد بها صوته. لا يا أخي، بل آمين بالسر أثبت وأقوى. إن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقال آمين وخفض بها صوته. فهذا وضع الشباب المسلم رغم أن هذا الخلاف بين الأئمة في الأفضل والمفضول لا يتعلق بحياتهم وهدفهم الرئيسي. مع ذلك هم ينازعون ويسبون الأئمة العظماء الذين بذلوا قصارى الجهود في تخريج المسائل وتبليغ الدين وتفهيم الشريعة. نعم، هذا الوضع مؤسف جدا يا أخي، ويزيد القلق والحيرة هذا المنظر. فماذا تشير على الجيل الجديد تجاه تحدياتهم؟ أقول: الواجب على المجتمع المسلم أن يتوجه إلى بغيتهم وأهدافهم السامية معرضا عما لا يتعلق بشأنه. جزاك الله خيرا يا أخي الحبيب، ما شاء الله وفدتني كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إلى اللقاء إن شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.